سلام البنات، كنتمنى انكم تكونوا مزيانين، اموركم هانيه، كلشي على خير، كلشي بخير. مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو في ماشين يوتيوب صفاء بيوتي. هاد لا فيديو هادي غادي تكون اون فيديو سبيسيال بالنسبه للشعر، يعني غادي نهضر فيها، غادي نوريكم ايضا كاع لي برودوي. انا حطيتهم هنايا كاع لي برودوي اللي كنستخدمهم لشعري. ومن هنا قبل ما نبدا الفيديو بغيت نقول لكم انني في هاد لا فيديو هادي راه ما كاين لا اشهار لا حتى شي حاجه، ما غنخلي لكم الباج ديال حتى شي حاجه. اي حاجه تقدروا تسكرينيوها وتسولوا عليها، حيت فاش كنبقى نخلي لي باج ولا شي حاجه الناس كيبقى يقول لك انت مخلصه على هذا الاشهار وحنا جايك تخربقي علينا. فغادي نتفاداو هادشي كامل. غادي نحاول نوريكم لي شامبوان اللي كنستخدم، الروتين اللي بدلت لشعري، وغادي نشارك معكم بزاف ديال الحويجات. فاي بنت باغا تعرف الروتين ديال الشعر ديالي تبقى معايا في لا فيديو وماشي حتى بلا. بون قبل ما نبدا لكم لا فيديو درت واحد الغلوكينغ خفيف، غتكونوا ديجا لاحظتوه في الشعر ديالي. دونك درت واحد لي غوفلي هكا جايين في الميال وغير خفيفين، ماشي زعر، جايين في الميال وهي خفيفين. درتهم هنا ودرتهم حتى هنايا، ها انتم. دونك درتهم تما ودرتهم حتى هنايا، هما جايين خفيفين بزاف صراحه ويعجبوني، حمقوني. انا كيعجبوني هكا دي غوفلي اللي خفاف. بالنسبه للبنات اللي باغيين شعرهم مثلا يبقى جونغ شعرهم يبقى لهم صحي، وفي نفس الوقت ما باغيينش يصبغوا شعرهم وما باغيينش شي حاجه اللي تجي معيقه، فيشوفوا شي صالون ولا يصوبوا بوحديتهم هاد لي غوفلي. كتاخدي الصباغه وكتهزي مثلا غير اون بتيت ماش، كتخلي شعرك بحال هكا مطلق، وكتبقاي ديري شعرك بحال هكا، وكديري هادي هكا هادي هكا هادي هكا. صافي، يعني هذه الطريقه اللي كندير بها انا هاد لي غوفلي، وبا مال دو فوا تنديرهم صراحه كيجيو حليلوين. ها انتم شفتوا كيبقاو يبانو خفيفين في الشعير. ها انتم حتى هنايا فوالا. انا كيعجبوني بحال هاد اللعيبات هادو. ودابا غادي ندوز لكم لا فيديو. اول حاجه غادي نهضر لكم عليها هي دونك البنات بزاف اللي صبغنا شعرنا، درنا لي سوان بزاف، درنا بزاف ديال الحوايج اللي كيضروا بالشعر. اول حاجه الصباغه، ما نحتاجش نقول لكم شحال كضرب الشعر، ما نحتاجش نقول لكم لي برودوي اللي فيها، ما نحتاجش نعطيكم انا معلومات. اللي غادي نهضر لكم عليه اللي هو السوان. بالنسبه لي سوان ديرنييرمون ولينا كنشوفوا لي سوان بزاف، ولينا كنشوفوا الناس كيديروا لي سوان. انا كنت وحده منهم وكان كيحسب لي راني كنعالج شعري، وكونطخيغ راه ما كنتش كنعالج شعري، راه كنت كنزيد نضر شعري. بدا تيطيح بزاف، بدا تيخفاف وزيد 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 وزيد. فلي سوان اللي كنهضر عليهم انا دابا اللي هما سوان بروتيين، سوان كيراتين، سوان بوتوكس، سوان تانينو. هاد لي سوان هادو، دونك دوك لي سوان تيكونوا دايرين بحال الترطيبه اللي تيهبطوا الشعر، ما كيبقاش كورلي، ما تيبقاش مثلا حراش الى اخره. هاد لي سوان هادو كيداروا مره في العام. انا هادشي ما كنتش عارفه. هاد لي سوان كتقدري ديريهم مره في العام، ماشي من 3 شهور 3 شهور اولا من 6 شهور ل 6 شهور، كيداروا مره واحده في العام. ف بزاف اللي انا اللي وحده منهم كنت كندير تقريبا كل 3 شهور لي سوان، خطره سوان كيراتين، خطره سوان هذه، خطره. انا على بالي بلي راه تنعالج الشعر ديالي، ما راه لا، ما كنتش كنعالج شعري، كنت كنزيد نضر الشعر ديالي. فاذا بي حبست، فاش قريت وبحثت مزيان حبست لي سوان، ما بقيتش كندير لي سوان نهائيا. وهذه تكونوا لاحظتوها ديجا، ما بقيتش كاع راه ديجا باينه لي غير من هذا الشيء. هانتوما شفتوا، هذا اكبر دليل انني ما بقيتش كندير لي سوان. هاد الجهه كامله عندي بحال هكا، هذا بحال مبوكليه. فانا ما بقيتش كندير لي سوان. الا درت شي سوان نقول لكم شنو هو السوان اللي تقدروا ديروه. حاولوا تشوفوا دي سوان اللي هما بيو، دي سوان اللي ما فيهمش ليساج. دونك كاينين دي سوان دابا يلا خرجوا اللي ما فيهمش ليساج، ما كتخدميوش بالليساج. اخر سوان انا كنت درتو هذه واقيلا شي 4 شهور ولا 5 شهور، كان سوان ديال الكوكو. دونك غني بالكوكو، كديري كوم ماسك، كديري السلوفان، كتحشي في داك لو بوني، ابري سا تغسلي شعرك بوين فينال، ما فيهش الخدمه. دونك حاولوا تهربوا من لي سوان اللي فيهم البلاك وديك الشيء، هذوك هما اللي كيهلكوا الشعر. ديروا لي سوان اللي كيكونوا هكا كوما ماسك مثلا كوكو، ماسك ديال الارغان، ماسك الى اخره، راهم ديسپونيبل في لي صالون وثمنهم ما غاليش. دابا غندوز لكم حاجه واحده اخرى. دونك الحاجه الثانيه اللي غادي نهضر لكم عليها هي خاصكم تبعدوا من الشعر ديالكم، بعدوا كومبليتوم من الشعر ديالكم. بحال دابا البنات اللي كانوا بحالي كنصبغ في الشهر شي مليون مره، كندير الكحل، ابري صا من الكحل كندير الزعر، من الزعر كنرد الماغون، من الماغون كنرد الزعر، كنرد الكحل، كندير لاكاجو، خيلوطه جيلوطه في شعري. فحاولوا او ماكسيموم
شتي راهي واحد 6 موا با بلوس غيبقى يبان لكم الفرق في شعركم، وغيبان لكم انه ديك الصباغه كانت هالكه لكم شعركم وبزاف ديال الحوايج. حاجه واحده اخرى اللي بغيت نقول لكم اللي هي خاصكم تحبسوا ماشي تحبسوا، تقطعوا داكشي بلوتو اللي عندكم مقصف. يعني شعركم بحال دابا الا كان من هنا شعركم في هاد البلاصه هادي، الا كان شعركم محروق ولا شي حاجه، حاولوا او ماكسيموم انكم تقطعوا. راه خاصو يتقطع. راه بزاف ديال البنات اللي كيقولوا لا غير خليه راه يبقى راه ما كيطواش، راه الزغبه كتدفع وكتقرض، كتدفع وكتقرض، وهذا هو اكثر سبب باش الشعر ديالكم ما تيطواش لكم دغيا دغيا. هذا هو اكثر سبب. فالشعر خاصو يتنفس، راه هذاك راه واش فهمتوني. دونك الا كان صحي وطويل وفيه لا بغيونس وماشي شاحت وماشي باهت وماشي هذاك شعر طويل، الله يبارك خليه. ولكن الا شعرك كان شعرك فيه لون باهت، ما فيهش لا بغيونس، ما لا تكستور ديالو ما زويناش، محروق، فهنا خصك شعرك تقطعيه لان خاصو يتنفس. سينو غادي تديري لشعرك ديما لا شوت، يعني بقى يطيح لك شعرك بزاف وغيبقى كيتقصف. بوين فينال. ما فيه لا منظر لا حتى شي حاجه الا صيبتيه كيعطي واحد شويه المنظر. بوين فينال. ما عندك ما ديري شعر بحال هكا. عوض ما انك تكبريه هو محروق، قطعي وعني به وهو صحي مزيان. غادي حتى هو غادي يستجب ليك لداكشي اللي كديري ليه. حاجه واحده اخرى اللي غادي نهضر لكم عليها اللي هي لي شامبوان. بالنسبه للشامبوان ديالكم خاصكم قبل ما تختاروا تكونوا عارفين النوع ديال الشعر ديالكم. بحال دابا انا النوع ديال الشعر ديالي دهني من هنا بزاف، مي من كيوصل لهاد البلاصه دابا راه ديجا راه تعالج، كيوصل لهاد البلاصه وكيولي ناشف. يعني دهني هنا بزاف وهنا كيكون ناشف بزاف. فاللي بغيت نقول لكم هو خاصكم تعرفوا تعزلوا الشامبوان ديالكم وتعرفوا النوع ديال الشعر ديالكم. الا كان دهني كامل خاصك تاخدي شامبوان اللي يكون خاص بالشعر الدهني باش ما تزيديش تفرعي شعرك، لان شعرك شحال ما كان دهني شحال ما كتزيدي له مواد دهنيه غيبدا يطيح، لان كتخنقي له البصيلات اللي عندك هنايا كيتخنقوا صافي، دونك الشعر كيبقى يطيح. من هنا بغيت نهضر لكم على الزيوت. بالنسبه للزيوت انا حبستهم، ما بقيتش كندير زيوت للشعريه. تقول صافا كيفاش انت كنتي كتقولي لنا ديروا الزيوت؟ الا كان شعرك ناشف خاصك ديري الزيوت. الا كان شعرك جاف بحال الا كان شعرك دهني بحالي خاصك ديري بحال هاد اللعيبات هادو. دابا هادي راه مجموعه من الاعشاب اللي غير كيترشوا في الراس، يعني كديري لهم بحال هكا كترشيهم في راسك. انا يلاه مدوشه ما بغيتش نرشهم في راسي، دونك كترشيهم في راسك، ريحتهم زوينه وفي نفس الوقت ما كيزيدوش ليك شعرك. يعني تقدري ديريهم حتى الا كنتي بغيتي تخرجي ولا في الليل كترشيهم، كديري واحد المساج واحد 10 مينوت 15 مينوت كاع الا كنتي مساليه 15 مينوت وكترشيه صافي. كتجمع شعرك وكتنعسي مره على مره على مره كتلقاو هادشي. هادشي اللي كنهضر لكم عليه اللي مديرونجيني انا في حياتي هو مخبع، شفتوه. دونك هادشي اللي بغيت نقول لكم. البنات اللي الشعر ديالهم جاف ديروا الزيوت. البنات اللي شعرهم دهني بحالي خذوا العشوب وطبخوهم. تقولي صافا اشنو هما هاد العشوب؟ غتمشي عند العشاب تقول له عطيني العشوب ديال الشعر، غتاخديهم تطبخيهم وغديريهم في قرعه بحال هكا وتبقاي ترشي بداك الماء ديالهم. بوين فينال. بالنسبه للشامبوان غادي نحاول نشارك معكم الشامبوان اللي كنستخدم انايا اللي هو هذا. دونك هذا هو الشامبوان اللي كنستخدم. راه الناس ديال انستغرام يكونوا ديجا عارفينه، حتى نتوما تكونوا ديجا عارفينه. فريمون خطير. فين كنت شفت هذا؟ كنت شفتو عند الانفلونسوز عبير براني، تكونوا عارفينها. دونك عبير براني كانت هضرات عليه وشكراتو بزاف، وديجا انا لاحظت الفرق لانني كنت كنشوف عبير شحال هادي كان فريمون شعرها خطير، كان تقريبا بحالي متضرر ناشف مقصف الى اخره. ديرنييرمون تبارك الله دخلوا شوفوا شعرها كيفاش ولا. عنات به مزيان وحبسات له لي سوان حتى هي، حبسات له بزاف ديال الحوايج. فانا لو شامبوان اللي كنستخدم هو هذا. دونك هاد لاغام هادي علاش كتكون ان شامبوان لابري شامبوان، وكاين الحجم الكبير وكاين الحجم الصغير. فوالا هانتوما سكرينيوه الا بغيتوه. دونك شامبوان ولابري شامبوان، وكاين حتى الماسك. هذا لو ماسك، هاد الماسك البنات، هاد الماسك هو اللي فريمون عالج ليا لي لونغور ديال شعري، حيت انا شعري كان هنايا ماشي غير مقصف، راكم كنتو كتشوفوه كان واكل الدق مزيان. فهاد لو ماسك فريمون عالج ليا الشعر. نوريكم راه مبقاش ليا فيه بزاف الصراحه، كنخاف ندير هكذا ويتهرق. بقولت لي عجبني ما بغيتوش يتهرق. شفتوا راه ضربت النص ديال الطاسه وما نحتاجش نقول لكم الريحه ديالو كيفاش دايره.
ريحته خطيره. كاين ايضا هذا بحال دي ميلور ديال من بعد ما كتخرجي من الحمام، وفي نفس الوقت بروتيكتور شالور، يعني كيحميلك شعرك من الحراره ومن الاشعه الشمس وبزاف ديال الحوايج. دونك فوالا وريحته خطيره. اجي منا السيروم هو اخر حاجه. السيروم كريستال زوين بزاف. هذا السيروم البنات كنعرفتو كندير منه قطيره باش ما يتسللش ليا دغيا. هاد لاغام هي اللي وليت انا متبعه. دونك بالنسبه لو شامبوان راه سون كولورون سون سولفات سون بارابين، صالح 100% لاي نوع الشعر، وحتى البنات اللي كيديروا لي سوان. دونك ما تخافوش، شامبوان زوين. تقدروا تاخذوا هذا، تقدروا تشوفوا نتوما اللي كيناسبكم. الا كنتي انت كتغسلي بشي شامبوان فريمون شتي ان شعرك ولا صحي، شعرك عجبك وكذا وكذا وكذا، فتقدري تستخدمي داك الشامبوان لانه غادي يكون زوين. دابا غادي نقول لكم واحد لاستوس اللي انا وليت كنديرها دغنيامون. كندير لو ماسك ياكو، ها نتوما كندير هاد لو ماسك مع لو سيروم. فاش كنجي ندخل للدوش كنخلط هذا مع هذا، وكنديرو تقريبا شي ساعتين 3 السوايع ولا كنقدر نبات به. كنديرو في شعري وكندير السفنجه وكنخليه. غدا لي فاش كندخل ندوش كندير كوش وحده ديال شامبوان، كوش وحده ديال شامبوان. واخا كنحس بشعري راه باقي مزيت كنخليه. كنزيد من مورا ديك لاكوش اللي درت ديال شامبوان، كندير لابري شامبوان في لا لونغور ديال شعري، وكنجمع شعري وكنقضي حالاتي كاملين في الحمام. فاش كنسالي كندير الماء دافي، واخر غسله كنغسلها كتكون هي ديال الكوش الثانيه د شامبو. دونك انا هاد القضيه هذه لقيت فيها راحتي بزاف، وبزاف ديال البنات اللي غادي يجربوها غادي يلقاو فيها الراحه ديالهم. حاجه واحده اخرى اللي اخر حاجه كنستخدم هي هادو. دونك هاد المكمل الغذائي ديال البيوتين زوين بزاف ديال لا مارك ناترول. ها هي، هانتوما انا نوري لكم الا بغيتوه. ديجا راه مابقاش ليا فيه، خصني نولي ناخذ واحده اخرى. هانتو بقات وحده والله الا وحده بقات وحده. دونك انا هذا كيدوز ليا تبارك الله. واخا ماشي كل نهار كناخذو، بحال دابا نهار كناخذو نهار كنسى عاوتاني، ولكن ديما عندي. دونك هذا راه من زمانه الله وانتم كتشوفوني كنبارطاجيه معكم كنهضر لكم عليه، راه فريمون هذا خطير. فهذا الشيء اللي كنستخدم لشعري لا اكثر ولا اقل. حاولت انني نحيد له بزاف ديال الحوايج، وحاولت انني نعوض له بزاف ديال الحوايج. وفوالا كنتمنى انكم اي بنت شعرها كان حالته بحالي دخلي وتنتيا ديري هاد لي زيتاب اللي قلت لكم دابا. ديروا هادشي اللي قلت لكم، وجيسبر فريمون ان الشعر ديالكم غادي يتكاد 100%. انا متاكده. ماشي ضروري يكون شامبوان غالي، ماشي ضروري. اي شامبوان كترتاحي فيه كملي غير لاغام ديالو. يعني ماشي تاخدي شامبوان من قنت ولا بري شامبوان من قنت والماسك من قنت، لا، كملي لاغام كامله ودوزيها على شعرك وغادي تلقاي نتيجه زوينه. فوصلنا لافان ديال الفيديو. كنتمنى فريمون ان الفيديو تكون عجبتكم، وكنبغيكم بزاف. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. باي باي.